واصل بدونك مرحلة، حالة جنون وبهذلة، فراقك بعد ما تحمله، روحي ترى اذيتها، مشتاق لك ناراني ما جاي اطفى، كنت اكتب اسمك حتى انام بصفه.